هذا الطفل خضع لعملية إزالة لحمية خلف الأنف لعلاج مشاكل الشخير وتوقف التنفس الانسدادي أثناء النوم. لم يلاحظ أي تقدم ملموس على الرغم من التدخل الجراحي، وذلك لتضخم اللوزتين. استئصال اللوزتين لدى هذا الطفل ليس خيارا بل ضرورة إكلينيكية لتحسين التنفس. راحة طفلك تبدأ من أنفاس هادئة ونوم مطمئن. تحياتي دكتور أحمد السجان، استشاري ورئيس مركز الأنف والأذن والحنجرة والسمعيات. مستشفى المواساة الجديد، نرعى الأجيال.